إذا بسم الله دابا التصحيح ديال 8 تصحيح ديال 8 دونك هنا لتكون اف الداله الخطيه حيث اف دو موان 2 ايكال 3. هذا التمرين هذا كاين في السلسله الثانيه اللي صيفط لكم. دونك لتكون اف الداله الخطيه حيث اف دو موان 2 ايكال 3 دونك سوا اف فونكسيون لينيير تيل كو اف دو موان 2 ايكال 3 كيتحقق ان الصيغه ديال اف دو اكس كيتحقق ان الصيغه ديال اف دو اكس اش كتساوي لنا؟ قال لك كتساوي موان 3 سور 2 اكس. خصنا نوصلوا ليه دابا هذا العدد هذا خصنا موان 3 سور 2 اكس. هي هذا هو التمرين هذا تحقق ان صيغه اف هي اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. دونك هذه فيريفي كو هاد اف دو اكس هاد لا فونكسيون اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. خصنا نوصلوا ليها. حنا باش كنعرفوا كاين جوج طرق، يا اما كاين الطريقه الاولى دونك هنا باش نتحققوا لهذه ونوصلوا لها كاينين دو ميثود. هاد جوج ديال لي ميثود باش نجاوبوا على السؤال الاول اللي نتحقق. دونك التحقق باش نسولوا على باش نجاوبوا على السؤال الاول ديال التمرين الاول. دونك انا غادي نكتب لكم هنا حنا المعطيات اللي عاطينا هي هذه، هي اف دو موان 2 ايكال 3. عندنا دو ميثود، عندنا جوج ديال الطرق. عندنا بروميير ميثود، هنا بروميير ميثود يعني الطريقه الاولى اللي تقدروا ديروا طريقه واحد، ولا دوزيام ميثود الطريقه الثانيه الطريقه اللي بغيتي خصك ديرها. دونك هذا هو السؤال الاول اللي فهمتيها ديرها. فيما تيقولك تحقق ان ديجا عاطينك هذه. دوك شنو عاطينك نتحققوا مناش؟ خاصنا نوصلوا لاف دو اكس، خاصنا نوصلوا لهاد اف دو اكس كتساوي موان 3 سور 2 اكس. اون فا فيريفي كو اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. غنتحققوا من ان ناقص اف دو اكس كتساوي ناقص 3 على 2 اكس. خاصنا نوصلوا ليها. دوزي بروميير ميثود بعدا اش كنعرفوا؟ عندنا اف داله خطيه. اول حاجه لدينا اف، دونك اون اف داله خطيه. عندنا اف داله خطيه يعني اف اون اف، دونك اون اف فونكسيون لينيير. صافي مادام عندنا اف فونكسيون لينيير اذا اش كيبان لنا؟ اذا ماذا؟ اذا اف دو اكس اش غتساوي لنا؟ كتساوي لنا ا اكس. دائما داله خطيه تنكتبوها بحال هكا. الوغ اف دو اكس ايكال ا اكس. الوغ اش غادي نديرو دابا؟ شوفوا معايا غادي نحدو دابا غادي نحدو المعامل. اذا باش نحدو المعامل اش كيساوي لنا؟ كتساوي لنا اف دو اكس على اكس. اشنو هي اف دو اكس؟ غنمشيو ناخدو هادي اف دو موان 2 سور موان 2. شحال هي موان 2؟ هي 3 سور موان 2. الموان دائما المقام كنقول لكم المقام دائما اكبر من الصفر ولا يساوي الصفر، يخالف صفر. اذا هي موان 3 سور 2. هاد ناقص طلعت هنا. الوغ بالتالي شنو لقينا؟ لقينا ان اف دو كوا اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. حنا لقيناه ملي خرجنا هادي وقلبنا على ا لقينا بان اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. دوزيام ميثود اشنو عندنا؟ نديرو ناخدو هادي اللي عطاونا اللي يتحقق منها ناخدوها هي موان 3 سور 2 اكس. غنحسبو اف دو موان 2 الا خرجت ليا كتساوي 3 دونك راه هاد اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. دونك غادي نجيو ناخدو غير هادي نعوضو غير موان 2. فيما كانت عندي اكس هاد اكس هادي انا غندير لكم بلا مغاير. دونك هادي هاد اكس هادي غادي نعوضوها بموان 2. دونك موان 3 سور 2 فوا موان 2. هاد اكس هادي عوضتها بموان 2. دونك 2 غتمشي مع 2 ناقص غتمشي مع ناقص. دونك اف دو موان 2 شحال كتساوي لينا؟ كتساوي لنا 3. مادام خرجت لينا هادي وبالتالي اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس. دونك هذا هو السؤال الاول بالنسبه للتمرين الاول. دونك شوفوا السؤال مزيان وفهموه باش يمكن ليا ندوز للسؤال الثاني. صافي دونك نمشيو ندوزو دابا للسؤال الثاني. السؤال الثاني انا غادي السؤال الثاني دونك
شنو السؤال الثاني؟ بالنسبه السؤال الثاني السلسله راه قلت لكم السؤال الثاني دونك عندنا بي في السؤال الاول فيه او بي احسب اف لي اثنان الصوره كلشي عارف هذه كلشي دابا فاهمها بحساب ماذا اف لي دو يعني كالكولي اف دو قالك هنا احسب كالكولي اف دو دونك هذا السؤال باش نجاوبوا عليه سهله اون بعدا شنو كناخذوا هذيك اف دو اكس كتساوي موان 3 سور 2 اكس هادي عطاوها لينا دابا اون فا امبلاسي اكس ب 2 دونك غادي نجيو غنديرو اف دو 2 دونك موان 3 سور 2 فوا 2 غتمشي 2 مع 2 غتبقى لنا اف دو 2 كتساوي لنا موان 3 اذا حسبنا اف دو 2 ايكال موان 3 غادي نعاود قالك احسب عندنا اف اللي كتساوي ناقص 3 على 2 اكس غادي نديرو بلاص اكس غنديرو 2 غتمشي 2 مع 2 تبقى لنا اف دو 2 كتساوي موان 3 اف دو 2 كتساوي موان 3 حدد قيمة العدد الذي صورته بالدالة اف هي العدد 5 نمشيو دابا للسؤال سي نمشيو بحال السؤال 3 في هاد سميتو نمشيو للسؤال سي دابا السي هو هذا السي شنو قالك خاصنا لونتيسيدون اللي هي ليماج ديالو هو 5 ديتيرميني فرونسي كيقول لك ديتيرميني l'antécédent. Donc, on a l'antécédent de 5. Et nous l'image 5. Ça fait التي صورته 5. Et déterminons l'antécédent. حدد قيمة العدد الذي صورته بالدالة F والخمسة والعدد 5. خاصنا القيمة ديال العدد الذي صورته بالدالة F هو 5. اشنو عندنا هنا؟ on اف لي اكس كتساوي فيما كيقول لك حدد العدد الذي صورته ديتيرميني لونتيسيدون صافي دونك كنقلبوا على هذه اف دو اكس ايكال موان 3 سور 2 اكس هادو معطيات غنديروا اف دو اكس ايكال هاد 5 دونك اشنو درت اف لي اكس كتساوي موان 3 سور 2 اكس ودرت اف لي اكس كتساوي 5 نكملوا دابا اش غنديروا هذه كتساوي هذه الوغ موان 3 سور 2 اكس ايكال 5 غنمشيو هاد جوج ملي كتكون عندكم مقام واحد غتهز هاد الجوج غتضربوا في 5 موان 3 اكس غتولي 5 فوا 2 ملي جاتنا هاد 2 هي هاد مشى المقام تولي عندنا معادله موان 3 ايكال 10 دونك اكس ايكال كوا ايكال موان 10 سور 3 صافي هاد الموان مشات عندنا يعني موان 10 سور 3 ها هو العدد الذي صورته 5 بالداله اف دونك شنو درنا باش نحددوا العدد الذي صورته 5 بالداله اف ولا ديتيرميني لونتيسيدون دو 5 دو ليماج 5 دونك اف دو اكس كناخذوها موان 3 سور دو اكس كناخذوا ديك فونكسيون لينيير اللي عطاونا تناخذوا اف دو اكس كنقولها كتساوي 5 تنديروا هذه ايكال هذه دونك موان 3 سور دو اكس ايكال 5 كنجيو تنحطوها هنا وتنحلوا المعادله 2 فوا 5 هي 10 وموان 3 اكس دونك اكس ايكال موان 10 سور 3 دونك دابا الفقره الاولى بالنسبه للتمرين الاول احنا ساليناه دابا غادي ندوزو للفقره الثانيه بالنسبه للتمرين الاول